بسم الله الرحمن الرحيم. عمرك قريت حاجة أو كنت بتتفرج على فيديو أو حد بيشرح لك حاجة وتاني يوم لقيت نفسك ناسي كل حاجة من الحاجات اللي أنت اتعلمتها دي؟ مش لوحدك ومش تقصير منك، كل الناس كده تقريبا. العلماء بيسموا ده منحنى النسيان. الإنسان بينسى 50% من اللي اتعلمه في أول ساعة، و50% التانية بتبقى خلال اليوم لو ما عملش حاجة تثبت المعلومة دي. المخ بتاعنا وتركيبة عقلنا مش مصممة انها تركز ساعات طويلة. اللي بيحصل لو حصل ان في التركيز انت محتاج تركز ساعات طويلة، اللي بيحصل ان الانسان بيبدأ يسرح ويتشتت وتركيزه بيقل تماما. المخ بيشتغل تقريبا تركيزه من 25 ل 40 دقيقة. هقول لك بقى على طريقة تستخدمها، ودي طريقة مشهورة جدا عالميا. حاجة معروفة جدا وناس كتير قوي بتستخدمها، اسمها بومودورو. ان انت تركز 25 دقيقة وتاخد بريك 5 دقايق. المخ بيشتغل ازاي؟ المخ دايما بيفتكر البدايات والنهايات. فانت لما بتشتغل بتتعلم او بتتلقى علم او بتعالج بيانات ومعلومات جايه لك بطريقه معينه ومحتاجه تركيز منك، بتدي لها 25 دقيقه من وقتك، وبعدين تاخد استراحه بريك كده لمده 5 دقائق. انت بتعمل تثبيت للمعلومه دي في 25 دقيقه، وتاخد بريك 5 دقايق، وبعدين ترجع 25 دقيقة، وممكن تعملها على التايمر. هتلاقي المعلومات ثبتت في دماغك بطريقة أعلى بكتير. خلي بالك النسيان ده سلاح من أسلحة الشيطان. بص ربنا في القرآن الكريم على لسان فتى موسى بيقول إيه؟ أعوذ بربي السميع العليم من الشيطان الرجيم، فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. يعني النسيان ممكن يتسبب في وسوسة شيطان. فأنت لو قدرت تستخدم التكنيك ده، أنت هتقدر تثبت المعلومات بطريقة أحسن وتقفل الباب بقى في وش الشيطان تماما. فابدأ استخدم التكنيك ده، واعتقد ان هو هيفيدك جدا جدا جدا. انا بستخدمه في شغلي وبستخدمه في حاجات كتير جدا، وهو بصراحة تكنيك مفيد جدا وبيثبت المعلومات تماما جوه العقل. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله نكمل رحلة تدريب العقل وازاي نكبر دماغنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.